السلام عليكم أعزائي المتابعين. أحب أشوفكم اليوم في المحل مال الطيور. هذا ببغاء يسموه كوكاتو. هذا موطنه الأصلي استراليا طبعا. سعر مالته جدا غالي، تقريبا $1400، يعني 14 ورقة بفلوسنا. يا سبحان الخالق، يعني هو شيء جدا جميل، طلع أصوات حلوة، بس منقاره خطر. سبحان الخالق اللي خلق الطيور بمختلف الأشكال. هذا بلبل، هذا يمكن كوكتيل يسمونه. يا سبحان الخالق. حبيت اشوفكم هاي الطيور الحلوة. سبحان الخالق، ما شاء الله. تحياتي لكم، في امان الله وحفظه.